بنتك يسموها اميره. السلام عليكم les scorpions، تحياتنا لكم، خاصة متابعي صفحة رضوى HD. اليوم جانا ضيف هو اللاعب السابق في اتحاد بلعباس، الحارس طوال عثمان. السلام عليكم. هاو معنا. السلام عليكم الشيخ، راك داير لاباس بخير؟ لاباس خويا. ها هو عثمان، تحياتنا ليه. الشيخ سامحني، واش راك لاباس بخير؟ الحمد لله. واش راك عثمان لاباس خويا بخير؟ سمعني جيت عندنا خويا تفكرتنا. بالعباس. الله يبارك، ما شاء الله عليك، يعطيك الصحة. بالعباس خير الناس. الذكريات يا خويا. اه oui. ها واش يذكروك الذكريات؟ كيما الذكريات، غير البارح كانوا في ال première division coupe d'Algérie. والله d'Afrique كاع لعبوا coupe ماشي d'Afrique. ذكريات غير البارح. غير البارح صح كاينه. البارح. ايوا ان الحمد شاء الله. لله. ان شاء الله تعاود تطلع l'équipe ان شاء الله. ان شاء الله باذن تعاود الله. تولي المكانة تاعها ان شاء الله. الله يحفظك اخويا، يعطيك الخير. العباس خير خير. ها يا خويا مرحبا، راك في ستادك الملعب تاعك. ياسر. اه صح. ذكريات. سمعني غير البارح الشيخ. 2019 l'équipe كانت. bien sûr لا bien sûr. صح ان كاين. شاء الله هذا العام ان شاء الله طلعوا ان شاء الله. شكون هو هذا عثمان؟ جمهورية. شكون هو؟ كاس الجمهورية، شكون هو؟ الحارس عثمان طوال. ما شاء الله، الله يبارك. هيا هيا. تابعنا مباراة التي لعبت جمعت بين اتحاد بلعباس واتحاد العاصمة، كان عثمان طوال حارس. وتيتيف تيتيف. كيف موت عليه. ها كنت تقول يا اخي، كنت تقول لي ماشي راجل، لا كنت تقول لي بلي ماشي فحل تيتيف، وكان يقول لنا بلي انت والو. هيا هذه نزبطوها لتيتيف، هذه نزبطوها لتيتيف. خونا تيتيف نحبوه في الله. ولا ال joueur تاعك ça y est. Artiste خويا artiste. يعطيك الصحة، الله يبارك. ها عثمان محبوب الأنصار. تبتي تبتي عربي تبتي. في المولودية.